تاريخ اليوم 2/4، وصلتنا شحنه من السيباس والسبريم حاليا في المحل. طبعا الاحجام اللي متوفرة من السيباس 600 800 و800 1000، والسبريم كذلك متوفر منه حجمين. شوف تبارك الله السيباس fresh وعلى كيف كيفك. توفر البالول الكويتي على 9 دنانير ونص، واحجامه ما شاء الله تبارك الله شوفت عينكم. شوف fresh، سمكة fresh وطازجه وتوها واصله من السوق. شوف شلون عينها تبرق ما شاء الله تبارك الله. الزبيدي كذلك متوفر واحجامه وسط، وشوف ما شاء الله الحبة هذه على كيف كيفك، وباقي الحبات وسط. الباسي على دينار و900، والشعم على 4 دنانير ونص، وعندنا القباقب على دينارين ونص، والبوري على دينارين، والصافي العماني على دينار و900، الهامور على 7 دنانير ونص، والسيباس والسبريم كل الاحجام متوفرة. شوف ما شاء الله تبارك الله السبريم هذا شلون متروس دهن.